السلام عليكم، اهلا وسهلا فيكم عن جديد بقناتي اعزائي المتابعين. بتمنى اذا كنتوا الامور عم تحضروني تشتركوا وتفعلوا زر التنبيهات حتى يوصلكم الاشعار بكل فيديو بينزل. اليوم رح اقدم لكم وصفة الماربل كيك او الكيك الرخامي، من اروع الكيكات وهيك طعمته كتير لذيذة. دمجت بين نكهة الكاكاو مع النسكافيه وبالاضافة للنكهة السادة. قوام هش ونفس الوقت ارتفاع كتير حلو، وإله خطوات بتمنى تلتزموا فيها لحتى ينجح معكم وما تزودوا أبدا على الوصفة أو تقللوا شيء. إذا بتحبوا تسألوني عن استفسارات بجاوبكم بالتعليقات إن شاء الله، ورح أحكي بنهاية الفيديو عن بعض البدائل. شايفين كيف هيك قوامه رطب من الداخل، ما بيغصص، ونفس الوقت من الخارج طعمته غير شكل مميزة. هلأ مشان ما أطول عليكم أكتر من هيك خلينا نبدأ بالتحضير، نشوف الوصفة مع بعض. أول خطوة بسخن الفرن على درجة حرارة 180 لمدة 10 دقايق. الخطوة الثانية بكون مفكرة بالقالب اللي رح أسكب فيه خليط الكيك. عندي أنا هذا القالب دهنته بزيت نباتي وبطنته بالطحين. ثالث خطوة بجهز الخليط الناشف اللي هو طحين الكيك. استخدمت الطحين الأبيض، بنقله بسوريا طحين زيرو، والعراق بيقولوا طحين صفر، ما في أبدا أي إضافات. المقدار عندي 3 كوب بكوب المقاس العالمي اللي سعته 250 مليلتر. رح نخلهم 3 مرات لحتى أدخل هواء على الكيك ويطلع هيك هش وخفيف. بعد تنخيلهم رح أضيف عليهم المواد الرافعة. أول مادة هي البيكنج باودر، إما بتحطوا كيس أو 18 جرام أو بتحطوا معلقة طعام كبيرة. وما بنصحكم تزودوا لأن فجأة بيرتفع الكيك وبيهبط، بيكون هذا سبب من أسباب الفشل، هو زيادة نسبة البيكنج باودر. حطيت كمان بيكنج صودا أو بيكربونات الصوديوم 1/4 معلقة شاي. هيك بتكون عندي المواد الناشفة جاهزة، بخليها على جنب. رح أحضر هلأ المواد السائلة. عندي هون 5 حبات من البيض بدرجة حرارة الغرفة. رح أخد نكهة طيبة وما يطلع عندي زنخة، بحط كيس من الفانيلا أو 18 جرام، أو بتحطوا معلقة طعام سائلة. رح أحط كمان خل أبيض، بيعطي كمان هيك هشاشة طيبة وبيقضي على الزنخة. حطيت نصف معلقة طعام. وآخر شي عندي برش برتقان أو ليمون حسب ما بتحبوا. رح أستخدم هلأ الخفاقة أو بتحطوهم بالخلاط. بدي أخفق على سرعة عالية لمدة 3 دقايق لحتى يتضاعف حجم البيض ويصير لونه فاتح شوي بهذا الشكل. رح أضيف هلأ السكر. عندي هون 1.5 كوب سكر عادي، ضيفه بشكل تدريجي وبخفق على سرعة متوسطة. ممكن تحطوا 1 كوب، ممكن تحطوا 2 كوب حسب ما بتحبوا الحلا. أنا لقيت هيك كتير مناسب، بيطلع تمام، لا حلو كتير ولا خفيف. رح أخفق لمدة 2 دقيقة بعد إضافة السكر لحتى يدوب تمام. هلا رح أضيف زيت نباتي 1 كوب كامل، طبعا سعته 250 مليلتر، الأكواب كلها اللي عم استخدمها. كمان على سرعة متوسطة حتى ما يطرش لبرا. بيبقى عندي آخر مقدار سائل اللي هو الحليب، 1 كوب كامل 250 مليلتر أكيد. وكل المكونات اللي استخدمتها بدرجة حرارة الغرفة. بضيفه بشكل تدريجي وبخفق لمدة دقيقة. هلأ برفع الخفاقة وبدي نضيف هلأ الطحين والمواد الرافعة، البيكنج باودر وأيضا البيكنج صودا أو البيكربونات. بخفق بهدوء حتى ما أخسر الهواء، بس أنا هون مسرعة الفيديو اختصارا للوقت. إذا بضيف شوي وبخفق لحد ما تخلص كل الكمية. هيك بصير عندي الخليط صار جاهز. بدي أحضر هلأ وعاءين. بدي أقسم الخليط ل3 أقسام. جزء بدي أضيف عليه نسكافيه وجزء بدي أضيف عليه كاكاو، وهذا الجزء بدي أخليه على جنب سادة. إما بتذوبوا الشوكولاتة الغامقة 50 جرام دارك شوكولات، أو بتحطوا كاكاو 2 طعام. والخليط الثانية بتذوبوا كمان 50 جرام من الشوكولاتة الفاتحة، أو بتحطوا نسكافيه. هلأ أنا اخترت ضيف
كاكاو بدل ما دوب شوكولاتة. بحس الكاكاو كمان طعمته طيبة ونفس الوقت أسهل. نخلته حتى تخلص كمان من الكتل. راح أضيف كمان معلقتين طعم من الحليب السائل، لأن راح يطلع القوام شوي سميك، لأن أضفنا رجعنا بودرة. راح أضيف هون معلقتين طعم من النسكافيه. ممكن تجيبوا ظرف 3 بواحد كمان إذا ما توفرت عندكم هاي بودرة النسكافيه. بخفق لحتى يصير المزيج ناعم وخالي من الكتل. بحضر هلا القالب، بسكب الخليط السادة بالبداية، بعدين رح أنزل خليط الكاكاو، بعدين رح أضيف خليط النسكافيه. تاخدوا طعم كتير طيبة بخليط النسكافيه مع الكاكاو، بتطلع ألوانه أحلى. هلأ بخبط القالب حتى يصير مستوي، ما يكون في فقاعات هواء، حتى ما يطلع طرف عالي وطرف أوطى. بعمل له هي الحركة لحتى أحصل على شكل الرخام أو الماربل. بحطه بالرف الوسط وبعير له 40 دقيقة. طبعا إذا كان الفرن عندكم حامي يفضل تحطوا صينية تحت القالب. أنا هيك حطيت لأنه فرن كتير حامي حتى ما يحترق معنا. وما بنفتح عليه قبل مرور 35 دقيقة. بنعمل عليه فحص بعود خشبة، إذا كان ناشف منطلعه، إذا كان لسه بده شوي في رطوبة بخليه كمان. أنا أخذ معي 39 دقيقة، طبعا هذا الشي حسب الفرن. بعد الاستواء برفع القالب وبقلب الكيك على شبك، بخليه يبرد لمدة نصف ساعة بجو الغرفة مكشوف. بعدين بغطيه بكيس، يا بخليه على الطاولة يبرد أو بتحطوه بالبرد إذا كنتوا مستعجلين. بتقطعوه بسكين منشار أفضل لحتى تطلع القطع هيك شكلها مرتب. وبعتذر أن هاي الخطوة ما قدرت صور لكم إياها لأن كان التيار الكهربائي مقطوع، بس أنا حبيت أحكي لكم إياها. شايفين كيف شكل القطع كتير حلو، ارتفاع الكيك كتير ممتاز، لأن نسبة البيكنج باودر أو المواد الرافعة مدروسة، ما تزودوا ولا تنقصوا، هيك بيطلع تمام. نفس الوقت أنا بدي أحكي عن الشغلات يلي فيكن تتلاعبوا فيها. مثلا في شغلات ثابتة اللي هي مقدار الطحين، المواد الرافعة، المواد السائلة، لكن النكهة ممكن تحذفوا الفانيلا، الخل، تحذفوا مثلا برش البرتقال أو الليمون. انتوا بتحطوا نكهات حسب ما بتحبوا. في ناس بتحب تحط ماء زهر، ماء ورد، هذا الشي بيرجع لكم. طبعا فيكن تتلاعبوا بالسكر، يعني كوبين أو كوب ونص أو كوب، ممكن بلا سكر إذا في ناس عاملة دايت أو شيء. بالنسبة للمواد السائلة، الزيت كتير مهم، ممكن تختصروه شوي 3/4 يصير، يعني نحذف فقط ربع، نقلل دسم، بس هيك بيكون مقداره كتير ممتاز إذا كان كوب ل3 كاسات طحين. وبالنسبة للحليب، ممكن تبدلوا الحليب بكوب لبن زبادي، ممكن بكوب عصير، أي نكهة بتحبوها، ممكن بكوب مي حسب الرغبة. بس المقدار لازم يكون مثل ما أنا ذكرت بالفيديو، بغض النظر عن شو نوعية المادة السائلة أو المادة المنكهة. تمام؟ هيك تحصلوا على كيك ناجح من كل المواصفات. وبتقدروا تلغوا الكاكاو والشوكولات، خلوه سادة يلي ما بيحب هاي الإضافات، ويلي بيحب يكون كله على شوكولا بده يزود كمان كاكاو معلقتين، ويرجع يزيد كمان معلقتين حليب على الخليط الأبيض، هيك بصير القوام كلياته تمام. وأهم شيء النسب لكل شغلة تكون مثل ما هي، لكن البدائل بتعوضوا فيها مثل ما حكينا. البيض إذا كان الحجم عندكم صغير بتحطوا 6، إذا كان وسط أو كبير بتحطوا 5. طبعا حكينا نحنا نسبة السائل 250 ميلي لتر إذا كان حليب أو مي أو عصير أو أي شيء بتحبوه، لبن زبادي.
بس الزيت بتقلله ربع كوب بحال حبيته تنقصه، وما بتمنى انكم تنقصوا عن الكوب. السكر ما بيأثر، تخفيفه. هي كل البدائل، وايضا النسب بحال حبيته شوي تغيروا بالوصفة. ان شاء الله تعجبكم وتجربوها. جميع المقادير بتلاقوها بصندوق الوصف باللغة العربية والإنجليزية. هلأ صار لازم ودعكم، بتمنى تجربوا الوصفة وتعطوني رأيكم بالتعليقات. سامحوني بعتذر على الإيطالي. إذا عجبكم الفيديو ولقيتوني بستاهل بتمنى تحطوا لايك للفيديو، مشاركة المقطع، اشتراك بالقناة، تفعيل زر التنبيهات. إن شاء الله بشوفكم في فيديو قادم. السلام عليكم.